مرحبا. كمان فيديو من العجقة عم كنا ضربنا فيه للزلمة. عم بعمل zapping على الإذاعات مثل العادة. غير انهيار المستوى من بعدي. لا عن جد الأغاني كتير في أغاني جديد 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 جديد، وعم يعطوا ألقاب لعالم خرافية، إنه pop star العالم العربي ومدري شو، بس إنه كرمال شوية peanuts مصاري عيب. تاني شي، عم بعمل zapping، ببرم ببرم ببرم. الإذاعات الدينية عاملة هستيريا، يعني كل هالموجات كلها إذاعات دينية، مش معقول، مسيحية وإسلام، شو في؟ روحوا بشروا بالمساجد والكنايس.